وانا على بالك معروف déjà، معروف مع الحاج الاخضر بزاف. انا surtout نخدم مع الحاج الاخضر بزاف، نبانو معاه، رانا كي زلابيه، كي قلب اللوز، كي غير يجي رمضان. رمضان. الحاج الاخضر مول العماره. OK، انت كيفاش تكون زعما تحس بواحد راهي منشر فيك، كيفاش تحس له؟ إيه، بالك ياكلك ظهرك. ياكلك. إيه، ياكلك ظهرك، تمرق باللي منشرو فيك. كيف احنا ناكلوا الماكلة تسمى الظهر ولا ياكل تسمى كاش نهار يكمل لي ظهري. يكمل، غير تقول كاش واحد ظهري وياكل باللي راهم طايحين عليك. هي كاين ظهرك وحواجبك، كي ياكلوك حواجبك كي ياكلوك تبدا دير هكذا، عرف باللي راهي واعره. امين، الحاجة الاكلة الشابة تاعك المخيره، واش هي الحاجة اللي تحب تاكلها بزاف؟ بطاطا فليو.